السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متتبعينا الأوفياء، زبائننا الكرام، إن شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير، يومكم سعيد إن شاء الله. بالنسبة للزبائن الكرام وفرنا لكم couette، هذه حاجة ما شاء الله جبناها لكم في ال qualité الشابة، حاجة ما شاء الله كما راكم تشوفوا متتبعينا، هذه qualité شابة كما راكم تشوفوا وقوة. بالنسبة لل couette تاع 840 اللي كيما هي تجي شوية ناقصة، راهي متوفرة، parce que راهم يجيبوا هذه راهم يقولوا نفسها يا خاوتي، ماهيش كيف كيف. تاع 340 وحدها واللي رانا ندير لها 380 وحدها. هذه اللي ندير لها 380 درنا لها promotion 360 الف فقط، prix في متناول الجميع. تدي couette الله الله بزوج مخايط تاعها مطرحه bien finie وب 360، prix في المعقول، وراهي متوفرة عند 340. نحسبوها حتى المتتبعين، نحسبوها لهم حتى ب 330، ماشي مشكل. voilà كيما راكم تشوفوا هذه couette شابه ما شاء الله 360 الف فقط. هاي دوك شنو نوريكم وحده، هاي في المخادة تاعها مخدومة وافيه، والوافيه كبيرة الله يبارك. هاي خدمة كيما حنا نقولوا الله يبارك، ما عندكم ما تقولوا عليها. voilà كيما راكم تشوفوا متتبعين فيها بزاف les couleurs الله يبارك، grenat، هاي منيا ال rose كيما راكم تشوفوا متتبعين. هذه قوني غير يبيعوا فيها اكثر من 400 الف، رانا داير لها prix 360 الف فقط. وكاين هذه اللي راهم يبيعوا فيها 350، يقولوا لكم كيف كيف، راهي متوفرة في محلات رحيم 340، prix في متناول الجميع. ما تنساوش متتبعينا دعمونا بال partage ال maximum، تهلاو فينا. ما ننساش حاجة، كاينه واحد ال couvre-lit راه دخلنا، بسم الله، couvre-lit هذا اللي يعني كان déjà خلاص، انا عاودنا جبنا لكم منه هكذا couvre-lit 6 pièces الله يبارك الله يبارك. كما راكم تشوفوا متتبعينا هاي la photo تاعو، voilà هاي la photo تاعو، هذا تاع 550 الف، راه دخل ب trois couleurs تاعو، rose، ال crème وال blanc cassé. ما تنساوش متتبعينا دعمونا بال partage ال maximum، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.